السلام عليكم. دابا غادي نديرو واحد ليكزيرسيس باش نحاولو نطبقو هداك الشيء اللي شفناه في اسكيس و فونكسيون. وهاد ليكزيرسيس هو هذا. دونك سي اون بيس، يعني واحد لا بيس خاويه من الداخل. عندها ان ترو، يعني ان ترو واحد اون بارتي سيلندريك فيها دونك 120 على 120. الوغ دونك كندير فيشي نوفو، كندير بيس توجور، كنختار بلون دو فاس وكنمشي لاسكيز. دونك كنختار ريكتانغل باغ سومي وكنبدا من السونتر، كنكليكي على هنا وكنكليكي هنا، ونقدر نريكتيفي هادشي بلا كوتاسيون. كنكليكي على كوتاسيون انتيليجونت، كنكليكي على الخط وكن سيزي 120. هذا حتى هو كنسيزي 120. اوكي، من بعد هاد لابارتي هادي غادي ندير ليها واحد ليبيسور بهاد لا فونكسيون باز بوساج اكسترودي، واحد ليبيسور ديال 30. فوالا. دونك غادي نديسين دابا واحد السيلندر فوق هاد لا بيس هادي، ان سيلندر كرو، سوا سو. دونك باش نرسم على هاد لافاس هادي كنكليكي على لافاس وكنكليكي على هاد لا كوموند هادي نورمال ا، يعني باش كتجي لعندي هاد لافاس هادي باش كنتحكم فيها وندير فيها ونرسم اكسيتيرا. غنرسم واحد الدائره ديال 70. الوغ هنا خصني نرسمها في الوسط. دونك كيفاش غادي نجيب السونتر في الوسط؟ دونك واحد القضيه مهمه، غنكحز، يعني نقرب لهاد الخط هذا حتى كيبان لي هاد ليكون هذا، وكنجر واحد شويه. دونك مازال ما بانش السونتر، دونك غادي نحاول عاوتاني حتى هنا. فوالا. دونك راه بان انه السونتر ديال هاد لا سيرفاس هادي. غادي ندير فيها 70، دونك 35. الرايون كنسيزي هنا الرايون 35. دونك هادي راه جات دابا في الوسط، ولكن كاينه طريقه اخرى. غنشوفو طريقه اخرى. دونك غادي نرسم واحد الدائره مثلا ماشي بالضروره في الوسط، ندير 35. فوالا. دونك باش نجيبها في الوسط اش غادي ندير؟ كنكليكي على كوتاسيون، كنكليكي على هاد النقطه هادي وهاد الخط هذا، خصني نعاود النقطه وهاد الخط هذا. هنا خصها تكون عندي 60 لحقاش لابيس فيها 120. وغنكليكي عاوتاني على هاد الخط هذا وهاد النقطه هادي حتى خصها تكون عندها 60. دونك فواسي لا بيس كتجي في الوسط. فوالا. دونك غادي ندير ليبيسور، غادي ندير 25. اوكي فاليدي. دونك خصني نبيرسي هاد، باش نبيرسي هذا خصني نديسين واحد الدائره هنا. من بعد ندير البيرساج، كنكليكي على هنا وكندير نورمال ا باش كتجي عندي. كندير هنا الدائره ديال، دونك عاوتاني راه ما جاش باش يجيني في الوسط. اشنو خصني ندير؟ كنقرب لهنا، نقرب السوليد هنا، هو بان. دونك 25 مزيان. اوكي. دونك غندور شويه لابيس باش يبان لي. من بعد غادي ندير البيرساج. البيرساج هو هذا اونليفمون دو ماتيير اكسترودي. دونك غادي ندير البيرساج، العمق ديال البيرساج هو هذا. نقدر نكبر العمق باش نبيرسي لا بيس كلها، ولا كنمشي هنا كندير ليه جوسكا لا سيرفاس، ولكن خصني نقيس هاد لا سيرفاس هادي.
يعني جوسكا لا سيرفاس تاعي وكدير اوكي. مزيان. دونك بقى ليا غادي ندير الكونجي لهاد لابارتي كلها. دونك كنكليكي على كونجي كندير ليه 5. دونك خصني نسيزي هنا 5 وكنكليكي على هنا. فوالا دونك هو الكونجي دار في كلشي. مازال واحد الكونجي ديال هنا. كونجي فين هو؟ كليك على لافاس. لا ماشي هنا. كونجي دو فاس. فيتاس كونستانت. فوالا فيتاس كونستانت ولا دونك اشنو مازال خصني هاد لابيس نخويها من الداخل. دونك باش نخويها من الداخل عندي بزاف ديال الامكانيات. كاين الطريقه ديال البيرساج ولكن كاين واحد الطريقه اخرى احسن كتسمى الكوك. الكوك يعني غنخويو لابيس من الوسط ولكن غنخليو ليها واحد ليبيسور ديال هذاك ليبيسور هو كنريغلوه في هاد لا فونكسيون هادي. مثلا نخليو ليها واحد ليبيسور ديال 2 ملم وكنكليكي على هنا. فوالا دونك voici la pièce. باش نشوف هاد لا بيس هادي في فيو اون كوب اشنو كندير؟ كنكليكي على مثلا واحد لو بلان دو كوب وكنكليكي على هادي. هنا فوالا اوكي. دونك هذه هي لا كوب. باش ترجع كتكليكي عاوتاني على هاد. فوالا دونك هذا هو ليكزيرسيس الاول اللي درنا. نتمنى استفدتوا من هذا ليكزيرسيس هذا. طبقنا فيه بعض لي فونكسيون بحال كونجي بحال بيرساج بحال ليكستروزيون بحال اكسيتيرا. دونك لا فيو اون كوب. دونك الحصه الجايه غنشوفوا ان واحد ليكزيرسيس اخر كيكون بلو كومبليكي يعني كتعقد واحد شويه على هذا.